بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله توكلنا على الله. بغيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي كتكون معتمدة عندي وعند الأبناء ديالي فاش كيكون الإنسان مريض بالرواح. يعني كيكون الإنسان ضاربو البرد يصدرو تتكون ديك تيكون يعني الإنسان ما كيقدرش يكح، تتكون واحد يعني كيكون ضاربو البرد، تيكون داك البرد تيدير لك واحد الحرق في الصدر ديالك. المهم يعني كتكون مهمة بالنسبة للرواح وبالنسبة يعني في الصدر. عندنا هنايا الحامض، قطعناه على هاد الشكل يعني في السكر دقيق طونش دقيق. عندنا هنايا القرنفل ولا عود النوار، معرفتش شنو تيسميوه. عندنا هنايا القرفة، وعندنا عرق السوس. عرق السوس متيكونش يعني تيكون عود هكا طويل، قطعتو انا، قطعتو بهاد الطريقة. والقرفة تا هي قطعتها المهم قطعتها بحال ديك الطريقة، يعني من بعد ما غسلتهم وحطيتهم. يعني غنجيب واحد القرعة ديال واحد القرعة تاع القرعة كما كانت عندكم، تكون عندها غطاية ولا لين، لا ما تكون ماشي ضروري تكون حاجة ديال الزاج ولا اينوكس، ماشي يعني تكون ميكا، تكون يعني على حساب هذا باش تكون صحية. يعني باش المهم ميكا ما تكونش صحية ملي كتدخل فيها الماء طايب لحق تشرفو ديك الماء طايب. كنخشيو هادشي كامل في هاد القرعة. تنجيبو شي مكونات حتى نحطوهم هكا، وخلاص تيكون عندنا الماء مغلي. الماء على حسب داكشي اللي درتو نتاع الكمية. يعني انا بالنسبة للحامض درت حامضة صغيرة شوية، وعندنا الماء تيكون طايب ومني يبدا يغلي تخليوه واحد 3 دقايق ولا 2 دقايق يبدا يغلي. صافي تنخلو يعني هادشي مزيان بهاد الطريقة، تنخليوه ليلة كاملة تيطلق مزيان. ملي كنبغيو نشربوه ضروري خصكم تسخنوه، مشربوهش بارد، سخنوه شربوه. يعني كاس في الصباح وكاس في الليل، ولا نص كاس. المهم ضروري واش تكون فيه شويه الموريه، ولكن احسن يعني من السيرو، احسن من سميتو، احسن من الدوية الفارماسية. يعني المهم كتعاونوا به، ولو يعني مثلا يكون عندكم الدواء الفارماسية نعاونوا به، لان ملي كتكون هذيك النزله كتجي حاده ما كت ايه ما كيبقاش ينفع معاها حتى حاجه. ها هو السلوفات ودرتو يعني فايسو خليوه حتى الصباح، يعني ليلة كاملة ولا النهار كامل. وفاش تبغيو تشربوه يعني ضروري كما قلت لكم تسخنوه، تشربوه سخون. وفاش تشربوه يعني ما تخرجوش للزنقة، يا اما شربتوه يعني اللي كان مثلا ما يعرفش الزنقة ما يشربوش لان فيه السخونية. وبالنسبة للمرضى يعني اللي عندهم طونسيو كيطلع، يحاولوا ما يكتروش، يحاولوا يديروا غير الحامض ويديروا شوية ديال القرفة، شوية عكس، ما يقويوش اللي عندهم الطونسيو، لأن اللي عنده الطونسيو هادو كلهم يعني فيهم ديك السخونية. حاولوا ما أمكن أنكم تجنبوا، لأنه الطونسيو تجنب بحال يعني هذا سميتو الله يشفي الطونسيو. الله يشفي الجميع. يلا السلام عليكم ورحمة الله.